السلام عليكم البنات والميمات والاخوان كاملين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. كيف بقيتو؟ مزيان؟ فيديو جديد ان شاء الله يا ربي. المهم صراحة عاد ساليت باش غندير لكم المقدمة هذه، غنسبقها في الاول ديال الفيديو حيت بزاف ديال البنات، المهم صراحة بزاف ديال البنات بغاو الشامبوان وبغيت نصوروا لكم. الله يسهل عليكم يا ربي. البنات والميمات سمحوا لي بزاف على الصداع ديال البنات، الله يجزيكم بالخير، الله يسهل عليكم. وراكم عارفيني انايا قناتي راه سميتها نعيمه ام البنات، يعني انا راه عندي بنيات صغار وعندي بيت وحده، يعني ضروري البنات الا ما فرحوش ليا بناتي بديك التقضيه هما فرحانين. انا والله ما شفت حتى شي مشكل زعما في داك الفيديو نهائيا نهائيا. والبنات اللي مساكن هذا قالوا لي لا نعيمه غير بعدي البنات هكا باش ما زعما ما يديرونجاوش هكا المشاهد وداك الشيء باش يتفرجوا في الفيديو، يعني عادي، يعني عادي جدا واخا يقولوا هذاك الشيء ما عنديش مشكل. ولكن صراحة واحد التعليق اللي جرحني بزاف، ما نكذبش عليكم جرحني، وانا غنخلي لكم هنايا البنات، هنا غنخليه لكم. قالت لي ديري الشكوتش لوليداتك وربطيهم وعاد اجي تصوري. انا اختي انا هاد القناة دايرها على وديت بنيات، وكنيت انا ربطهم منيت وهذا غنمشي غنضرب تماره الكل في برا ونربط بنياتي وندير لهم الشكوتش ونسد لهم رجليهم في البيت ونسد عليهم الباب ونزيد نمشي نتلاح انا نمشي نخدم تنجي بالليل ونعطيهم بحال حاشاكم بحال الكلاب ياكلوا. انا دايرة القناة على وديت بنياتي باش انني نجلس ونقابلهم وبنياتي فرحانين وناشطين وياخذوا حريتهم. حشومه على ديك الهضرة، انا بقات فيا ما نكذبش عليكم، بقات لي كطيره والزنزل. شوف قلت له دابا هادي واش ام؟ هادي مثلا واش ام؟ مثلا هادي واش ام؟ انا كنقول واش ام هادي؟ ام انها نربط بنياتي وندير لهم سكوتش باش انني نصور للناس تقضيه، وبنياتي مساكن مربوطين وما هذا. المهم بقى فيا الحال. واختي الحبيبة بغيتي تفرجي فيا هي هذيك، ما بغيتيش تفرجي فيا ما تفرجيش من الاول. انا ما كنهضرش مع البنات اللي قالوا لي وكان غير خرجتي بنياتك وصورتي ماشي مشكل، هذاك انتقاد بناء، هذوك باغيين لي الخير، ولكن ما قالوليش انني نربط بنياتي وندير لهم السكوتش. فهمتي؟ انا ما غنديرش لبنياتي السكوتش باش تكوني انت مرتاحة. انا بنياتي هادوك، وقناتي مسميه على نعيمه ام البنات حيت انا عندي بنيات وغيهضروا وغياخذوا راحتهم. غير هو ما نبقاش حتى انا غنفهم راسي مرة اخرى ان شاء الله. ملي غندير فيديو منين تصورني خوله نقول لها سكتي، والاخرين يكونوا كيلعبوا برا ولا يكونوا مقاريين، المهم ماشي مشكل، ديك الساعات نديباني راسي انني نصور لكم. غير هو زعما كنقول ان ديك الفرحة داك اللي جابوا داك الخير باغي يشوفوا داك الفرحة ديال البنيات، ماشي فرحتي حتى انا. واخا انا وبنياتي الحمد لله بنياتي واخا ما ياكلوش عندي انا، عندهم باهم، عندهم جداتهم، عندهم هما ما بنياتي ما مخصوصينش، ولكن انا اللي هازه الثقة كيفرحوني انا، ولكن كيبغيو يفرحوا حتى ديك البنيات. فهمتي؟ يعني الصراحة تجرحت بديك الهضرة بزاف. قلت انا هذه محال واش تكون ام، ومحال واش غتكون ام في المستقبل، الا انها تربط بنياتها وتبرد وليداتها ودير لهم السكوتش باش انني انا نهضر على خاطري. بلاش، انا بغيتكم تقبلوني كما انا بنياتي، حيت حنا عندنا بيت وحده، ما يمكنش انا بنياتي نحبسهم ومعاد نهضر. المهم كنطلب السماحة للبنات اللي كينتقدوا انتقاد بناء وباغيين لي الخير. وهادي هاد جاد يحيى، انا واخا ما تفرجيش فيا اختي ما عنديش مشكل، انك تعايري لي بناتي وتقولي لي سدي لهم فمهم ونقتلهم. شكون انتي في ملك الله؟ شكون انتي في ملك الله؟ انا بنياتي سابقين لي القناة، حيت انا راه دايرة القناة على وديتهم البنات. اما الا كنت غنسدهم في الدار وغنزيد اختي نمشي نقلب على خدمة وغنخدم بدراعي. راه الحمد لله انا بدراعي، ماشي شي وحده اللي نقولوا ما نقدش نخدم. راه انا نخدم، ولكن على وديت بنياتي انا دايرة هاد القناة وكنتمنى فيها الخير ان شاء الله وتعاونوني فيها باش انني بنياتي يبقاو في الامان، ماشي انني نسدهم بالسكوتش باش ما يهضروش. حشومه. الصراحة بقى فيها التعليق بزاف، وانا غنحطو لكم التعليق باش ما تقولوا البنات راني انا كنهضر عليكم، لا بالعكس انا البنات كاملين ما نهضرش عليهم حيت هما باغيين لي الخير، قالوا لي سكتي بناتك وهضري. ولكن هذه تجرحني وتقول لي سدي بناتك بالشكوتش، بناتي ما نسدلهمش فيهم بالشكوتش، فهمتي؟ والبنات صافي المهم سمحوا لي على هاد الهضرة هذه. المهم الشامبوان البنات ها هو، شفتوا البنات ها هو Herbal Essences، ولكن البنات ديال الفراوله البيضاء والنعناع حيت راه فيهم شكيلات، فهمتوا؟ خلاص l'écran هو هذا البنات، ها هو اختي، ماشي داك Biafine اللي كنا كنديرو ديال الحراق الابيض، لا هذا. وصافي ان شاء الله نبدا لكم la vidéo. واخا هذا الفيديو هذا راه دالي تساليت شغلي حيت كنت مدروكه شوية. وما تنساونيش باللايكات البنات، وسمحوا لي على هاد الهضرة، والله البنات غير بقى فيا الحال، ما قدرتش نسمع ديك الهضرة ما نكذبش عليكم، وسمحوا لي ما تقولوش عاود راه نعيمه عاود خرجات كات هذا، ولكن راه بنيات يا البنات، راه انا خدامه عليهم، راه انا قناة دايرها عليهم. ها ايوا دابا سكتيني رمين، ها هي كتغلي برا، كي غندير لها انا نسكتها، كي غندير لها دابا انا غنسكتني رمين وهي بج بج بج، غندير لها انايا اش غندير لها؟ المهم هادشي اللي عطا الله، المهم هادشي اللي عطا الله البنات، قبلتوا عليا راني انا بنياتي، راه انا ماشي بوحدي، راه انا ماشي بوحدي البنات، عندي بنيات، خصكم تقبلوني ببنياتي وتبغيوني ببنياتي. انا بغيتكم تبغيوني كما كتبغيوني انا، تبغيو مروه وخاوله ونرمي، حيت هما اعز ما عندي انايا، ما عندي حتى واحد من غيرهم، الحمد لله. يلا ندوزو الفيديو ان شاء الله، وما تنساونيش بال like، والله يسهل عليكم يا ربي، والله يعطيكم ما كتمناو في خاطركم يا حنين يا كريم. اللي ما عندهاش الذرية الصالحة الله يفرحك اختي الحبيبة، اللي مريضه الله يشافيك، واللي عندك شي مشكل الله يفاجيها لك، والله يسهل على كل وحده يا ربي. اللي بغات شي حاجة في هاد الدنيا بغات ربي يعطيها لها. يلا نتوما خواتاتي. وهنا البنات المهم صراحة راه الصباح هذا، المهم غير مشاو البنات للمدرسة مع ديك 8 المهم 8:30. رديت اول حاجة البنات درت الماء سخون يطيب، حيت الدجاج صراحة كيبغي الماء سخون باش غير كترمي الدجاجة كترمي كتجمع راسها، فهمتوا؟ وكي بقيتو مزيان بعدا، والله يخطيكم الله يكبر بكم يا ربي. والبنات البارح كنت دايرة ال live وخوله دخلت كدوش وحرقات راسها، والله العظيم الا خلعه نيت، كان اصلا راه سمعوا الناس بزاف في ال live، يعني راه قطعت ال live بالخلعه، يعني غوتات واحد الغوته اللي ما نقولكش والله العظيم. المهم خوات على راسها الماء السخون، ايوا المهم قدر الله ما شاء فعل، والحمد لله مزيانه. المهم غير باش كتوضيح البنات اللي سديت البارح ال live، المهم سمعوا الغوات وكل شيء. ايوا هادشي اللي كاين البنات، والمهمات الله يسهل عليكم يا ربي. المهم هنا البنات الصراحة راني كنت دايرة دجاجه، جاتني commande وكنت غندير غير نص دجاجه لينا، وصدقات واحد المراة جات عندي صافي وليت قلبتها درتها دجاجه وحده. دابا هنا راه درت غير وحده البنات ودرتها في الثلاجة، حتى قالت لي ما عرفات عندي commande هذا. المهم كنهضروا على الدغميره، قلت لها اجي تاكلي الدغميره ديالي دوقيها كي غتجيك. ايوا صافي هادشي اللي كاين، داكشي علاش شرمت قلت لكم البارح الدجاج. المهم شرموله عادي، يعني كندير الثومه والقزبور وشوية المعدنوس، غير شوية شوية، ما تكثرش القزبور والمعدنوس البنات، حيت باش ما الدغميره ديالكم ما تجيش خضرة، فهمتوا؟ صافي وشوية ديال اللب ديال الحامض مصير وشوية الهريسه وخلاص خلاص القزبور والمعدنوس والثومه كيدقوا شوية ديال الملحة صافي، وكنور ديال هذا السمن الصراحة اللي ما درتش، ما عنديش، نسيت ما جبتوش. ايوا صافي العطريات كاين الخرقوم الابزار داك الملوي ضروري البنات، على ودي الدغميره ضروري ومؤكد، يعني باش تزيان لكم الدغميره. صافي كيتشرملو مزيان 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 البنات. هنا درت البنات غير الماء السخون، ودرت بصله واحد 4 مشلطه كبيرة، يعني على 4 بصله على 4، الطريف ديال الحامض مصير عاود، ربطه ديال القزبور والمعدنوس صافي، وغديروا الزيت، يعني الزيت البلدية والروميه، وصافي هادشي اللي كاين. المهم ها نتوما البنات غيطيبوا بهادشي، وبقى دقوهم هكا، ودرت واحد الملون ضروري، وزدتوا شوية، زيدوا شوية العطريه، سكينجبير والابزار والخرقوم والملون ضروري البنات زدت ليهم. وهنا البنات دزت باش نشعل الماكينة، شعلتها صراحة النهار غير في الكوزينة. المهم صراحة روينه والله العظيم الا روينه النيت، العوينة اللي قال هذاك روينه في العوينة. ايوا هادشي اللي كاين. المهم هنا التصبين حتى هو درتو. ايوا هادشي اللي كاين. المهم الله يخطيكم عليا، الله يكبر بكم يا ربي، وسمحوا لي البنات الا قلت شي كلمة اللي ما عجباتكمش. الحمد لله على كل حال البنات، راكم عائلتي وحسبكم خوتي وميماتي والاخوان خوتي، الله يجازيهم بالخير. ايوا وصافي. المهم هنا شعلت الماكينة هنايا حيت ما نشفتهمش البنات، صافي صبنتهم ودرتهم كيسقطروا في الشبكة حتى والله الا عاد قبيلات بالليل نيت عاد نشرتهم. ايوا هادشي اللي كاين البنات والميمات. المهم هنا غنشعل الماكينة اختي ونخليها كتخدم، وها نتوما معايا البنات، الله يجازيكم بالخير يا ربي. والله البنات بقوة الخلعة ما قدا طاح ليا اليد، والله العظيم هذا من كنتخلع صافي كيطيح ليا اليد والله الا بالدرع باش كندير لكم مونتاج، حيت الا خليته حتى للصباح ما غيتلاحش نهائيا. وداكشي علاش درت الدرع، قلت انا ضروري نمونطي فيديو، راكم عارفين شنو كاين، عارفه ان القناة هي مصدر العيش. ما مهم بعدا، مهم الحمد لله، واخا مازال ما كنتخلصوا منه ولكن بعدا مهم الحمد لله. المهم هنا البنات زدت واحد 2 كيلو ديال البصله رميتها كطيب، وكتزيدوا شوية الزيت ضروري البنات، كتزيدوا شوية الزيت والبلديه والروميه، وكتزيدوا واحد شوية الملون، غير شوية عاود ديال الملون باش كيقاد لكم هذا اللون ديال الدغميره. صافي كتخليوه يطيب البنات. الا عندكم الكرانسي وبغيتو ديروا الكرانسي والقلوبه ديروهم، يسلقوهم شوية ديال الماء وشوية ديال الطريف ديال الحامض بلا ملح البنات. ايوا صافي، وقطعوهم وخليهم يطيبوا ديك الساعات مع البصله. صافي ولا بغيتو ترميهم خضرة، ولكن من الاحسن يتسلقوا، غير الكبادي ما تسلقوهمش، انا ما كنسلقوهمش نهائيا. الكبادي هما اللي كيقادوا اللون ديال الدغميره، وداك كيطلقوا داك الدم ديالهم وكيقادوا اللون ديال الدغميره. صافي هنا دزت البنات للبيت، دوزت لها الشفافه، خرجت ديك الزربيه حالتها، ان شاء الله غنصبنها الا كتب الله غدا، الا كتب الله ما كتبش الله الحمد لله على كل حال. المهم كل حتى يكتب لها وصافي. ايوا هادشي اللي كاين. المهم دوزت الشفاف في الكوزينة وصافي. هنا دزت البنات درت ديك الكيكه ديال داك النهار حتى هي جاتني commande. صافي المهم وما شفتوش البنات شنو دارت ليا الكيكه، عاود ما عنديش الزهر في هاد الكيكات، ما عرفت مالهم. شعلت درتها في الفران وهي تطفى الفران، انا كيصحاب لي كطيب وهي راه طافية الفران طاف اختي. صافي المقادير راه قلتها لكم داك النهار، كيكة عادية وصافي. المهم راه كنت درتها وما صدقاش ليش، ما عرفتش طحين ولا هذا. ايوا هاد النهار عاود البوطه كل نهار وشنو. المهم حلفات ما تصدق، وماشي حتى ديالي ديال الناس، ولكن الحمد لله واخا هكاك جهدت لها البوطه عاود وطابت. ايوا اختي منين طابت وهي شوية وهي تحرق عاود. المهم خدات اللون. ايوا المهم راه طلبت الاعتذار وقبلوا عليا ويسمحوا لي. هادشي اللي كاين، يعني راه ماشي بخاطري والله العظيم. صافي هادشي اللي كاين البنات. المهم هادي غير درتها غير البنيات هكا، واخا هكاك راه كليناها. صافي هنا البنات راه تغمرات هنا اختي، وهنا كنرميها كنتوما الكباده البنات. شفتوا البنات ما شاء الله الخير ديال الكبادي. المهم جات واحد الدغميره الصراحة يا سلام، ما نكذبش عليكم. وهادشي اللي كاين. المهم هنا كتغيب شوية وبالخاطر، يعني الصراحة الطياب خصو الخاطر، الا بغيتي يجيك زوين خصو تعطيه الحنان والحب وكلشي، والله العظيم هكا والله. ايوا صافي هادشي اللي كاين. المهم هنا راه الدغمرات اختي وصافي مع التحريك المستمر هكا وصافي. وحتى هو خصو الحنان، دابا هادشي خصو تحرك. انا احسن لقطة كتعجبني في الدغميره هي هكا ملي كنحرك الدغميره. ايوا هادشي اللي كاين. المهم هذا ما كان. المهم هنا دابا ندير شوية اللوز البنات، وغديريه بحال البخانيني، ولكن انا ما استخريش بخانيني صراحة، درت فيه شوية ديال السكر، قزيز ديال السكر شوية كيكا البنات كنديرو مع اللوز، وكطحنوا من الاحسن ديروا البخانيني من الاحسن. وصافي كتزيدوها على الدغميره وكتخليوها تشحر. صافي هي راه تشحرات دابا. ايوا هذا ما كان. المهم هنا صافي وقيته ديال الغدا، يعني قربوا يجيو يديوه. صافي المهم كنقلي اللوز البنات وصافي. هنا الدغميره طايبه وغنقلي الدجاج. انا كنديرو في الفران مش ما كنديروش، ولكن ما كتعجبنيش اللذة ديالو، يعني باغاه الصراحة بحال الشكل ديال العراسات، داكشي علاش قليته في الزيت. اما كيدار الصراحة في الفران، غير هو زعما المذاق كيجي احسن هكا، هذا كيجي بحال ديال الشكل ديال العراسات نيشان. ايوا هادشي اللي كاين البنات والميمات، الله يسهل عليكم كاملين والهلا يخطيكم، وكتفرحوني بدوك اللايكات وال partage. الله يسهل عليكم يا ربي ويعطيكم ما نويتو في خاطركم يا حنين يا كريم. صافي المهم هنا البنات اللوز حاضيه، خفت اختي يتحرق. راكم عارفين، شوفوا ملي كتكونوا شي حاجة، يعني شي حاجة ماشي ديالكم، يعني كتخافوا، يعني فهمتوا، كتوقفوا كلشي على يديكم باش حتى كتصيفطوا الامانة. وعاد كترتاح والله العظيم. ايوا صافي انا المهم كنحيد اللوز اختي. ايوا المهم هاد اللوز هذا الزيت ديالها رميوها على الدغميره، درهم غير شوية على الدغميره البنات. وصافي هنا غنقلي الفروج، غنقلي الفروج البنات. وها نتوما معايا البنات والميمات، الله يسهل عليكم جميعا يا ربي الحبيب. المهم حتى تحمر الزيت مزيان، وعاد رمي باش ما نلصق لكمش الدجاج. ايوا صافي هادشي اللي كاين البنات والميمات، الله يسهل عليكم جميعا يا ربي ويعطيكم ما كتمناو في خاطركم يا حنين يا كريم. والله البنات الا ما قديتش ندير هاد المونتاج هذا، ولكن راكم عارفين الظروف وقوت. قلت لكم ديك الخلعة اللي خلعتني خوله وعصبوني البنات، رونوا ليا كلشي. ايوا مهم هادشي اللي كاين. المهم داكشي علاش صافي دابا ترخيت باغا غير النعس والله. ايوا صافي المهم غنقلي هاد الدجاج هذا وغنديرها في ال papier aluminium وصافي. الدغميره غنديرها بوحدها، اللوز بوحدو، الزيتون بوحدو، الحامض بوحدو، يعني كل حاجة بوحدها حتى يمشيو ديك الساعات ويسخنوا ويحطوا. ايوا هادشي اللي كاين البنات والميمات. المهم كنشارك معكم النهارات ديالي كما كيدوزو الحمد لله، والله يسهل عليكم يا ربي يا رب. صافي هنا البنات المهم كديروا هذا. المهم هنا البنات راه شحلت على طنجره، شوف ما شاء الله الدغميره ما شاء الله. شوفوا راه هذا ما عطيهاش حقها، التصوير ما عطيهاش حقها. انا زدت داك اللوز البنات وشوية ديال ما كثرتش السكر، شوية كيك البنات، شوية كيك غير باش هذا اصلا هي راه معاطيه اللون، فهمتوا؟ غير هو سبحان الله كدير ديك النسيمه وصافي. ايوا صافي الحمد لله ما جاتني مالحة ما جاتني مسوسه، كتجيني هي هذيك سبحان الله العظيم. انا ملي كنقيس هكا المقادير بيدي واخا خدمت الليغات جاوني شوية كيعجبني نحس بالحاجة، ولكن واخا هكاك خدمت الليغات راكم عارفين. هادشي اللي كاين. المهم خدمت الليغات وصافي هادشي اللي كاين. المهم هنايا البنات راه ما كنتش قلت لكم عواله ندير دجاجه كاملة، كنت غندير غير نص ساعة درت دجاجه. المهم حتى البنات كلاو صراحة عجبتهم الدغميره وهادشي اللي كاين. المهم غير جات خاوله قالت لي ماما راه ريحه الدغميره راه جاية من راس الدرب. ايوا هادشي اللي كاين. ما شاء الله ما نكذبش عليكم راه دغميرتي دغميره. ايوا المهم الحمد لله. صافي هنا البنات المهم انت اختي وصافي غندير هكا الزيتون وغندير الحامض مصير وخليت شوية ديال اللوز. ايوا هذا هو غدانا، ما درنا صراحة لا شلاضه لا حتى حاجة، حدي جبت المناضه. صافي هذا ما كان البنات. المهم هذا هو غدانا والله يخطيكم عليا، الله يكبر بكم يا ربي ويسهل عليكم جميعا ويعطيكم ما كتمنوا في خاطركم يا حنين يا كريم. المهم الصراحة النهار ما شبعناش نعاس، غنا واحد النعسه والله العظيم. المهم درنا كاسكروت حيت عندي صراحة شي ضياف. ايوا هادشي اللي كاين. المهم درت حريشه، واحد حريشه بحال وجهي والله العظيم. المهم حريشه وصافي. اصلا دابا ولفت انا السميده البيضاء. ايوا المهم حريشه، المهم بنت راه حريشه وخلاص. الكيكه ما قلت لكمش البنات درتها في الفران، وحتى ديال الناس درتهم في الفران اختي. ومشيت كنخدم شغلي انا كيصحاب لي راه كطيب، وهي راه الفران ساكت ما بقاش خدام ساكت. اويلي تفقس واحد الفقصه وشوية عاود وانا نجبد لها وهي طيب دغيا، ومنين طاب دغيا تحرقات. المهم ولكن ما بيهاش. المهم خدات اللون، داكشي علاش ما طالعاش البنات. المهم هادي خلاص غير ديال البنات. شوف صافي. المهم غنديرو كاسكروطه البنات وصبلعتك. وهذا ما كان البنات. المهم حتى لغدا الفيديو جديد ان شاء الله يا ربي. المهم صراحة كحزه خوله دابا ولا الصهد، بغا يكون الصهد عاوتاني هنايا والله الا الحرارة. قالت لينا الاستاذة حنا في الاخر ديال شهر 4 كيكون الصهد شوية والموت البنات. دابا بعدا الحمد لله بعدا لقينا فين غنمشيو. خالتي ويلي ويلي ماشي مشكل غير خليها. ايوا صافي هذا ما كان. المهم نخليهم يديروا كاسكروط. ايوا وانتم معايا البنات حتى غدا ان شاء الله يكون فيديو جديد ان شاء الله يا رب.